وزير نساء متوحش. كسر قاعدة الابن سر أبي. جمح للعنف وفرك جسده بدماء ضحايا لم يسلم منه الناس أو الحيوانات. تملكه جنون العظمة. فشلت شقيقته في اغتياله فأعدمها، فسممته عشيقته ومات مخنوقا في حمامه. كومودوس، إمبراطور روماني لعنه الرومان. ليس سر أبي. ولد كومودوس عام 161 للميلاد، وهو الابن الوحيد الذي بقي على قيد الحياة للأب ماركوس أوريليوس، وقد أعده والده لاستلام الحكم من بعده، حتى أنه عندما كان في 15 من عمره فقط كان لقبه الإمبراطور المساعد. وحين بلغ 17 قاد القوات الرومانية في بعض المعارك. لكن هذا الابن لم يكن أبدا سر أبي ولم يشبهه بشيء. فالإمبراطور كاراكوس كان رجلا مستقيما خلوقا محبوبا من شعبه، واستطاع السيطرة على روما رغم أنه حكمها أيام انتشار الطاعون. وكانت فترة حكمه زاخرة بالحروب مع القبائل الجرمانية. أما الابن فقد وصفته الكتب التاريخية بأنه ومنذ شبابه كان جبانا جاهلا، وانجر وراء رفاقه، فتحول إلى شرير شهواني عدواني. وتحولت تلك الصفات إلى طباع جبلت بها شخصيته. لعنة روما. تسلم كومودوس حكم روما وهو في 19 من عمره، ويقال إنه قتل والده ليتسلم مكانه. وكان أول ما فعله أنه أبرم السلام مع القبائل الجرمانية، وذلك ليريح نفسه من الحروب والصراعات. كان شخصا جامحا نحو العنف والنساء والشهوات، إذ تذكر المصادر أنه امتلك 600 محظية من النساء والغلمان على السواء، وكان يعشق القتل وسفك الدماء، حتى أنه ذبح ذات يوم عشرات الحيوانات والرجال في حلبات المصارعة الدموية التي كان ينشئها، حيث ذكر عنه أنه كان يحب خلط جثث الحيوانات بجثث البشر، كما كان يحب أن يفرك جسمه بدم ضحايا. وحول حلقات المصارعة المشهورة في روما من حلقات ترفيهية إلى ساحات دموية يقتل فيها الناس بدم بارد، إذ عشق كومودوس إراقة الدماء. وفي إحدى المرات تردد بعض المصارعين المنتصرين في القضاء على خصومهم، فقيدهم كومودوس ببعضهم وأجبرهم على القتال حتى الموت. كما كان يشارك ببعض تلك الحلبات بنفسه، وكان يجبر أعضاء مجلس الشيوخ على حضور تلك العروض الدموية وتشجيعه وكتابة الأغاني له، ومنها أغنية تقول: أنت سيد وأنت الأول من بين جميع الرجال الأكثر حظا، أنت منتصر والنصر يجب أن يكون حليفك إلى الأبد. كل ذلك وأكثر دفع كتب التاريخ الرومانية لتصفه بأنه كان على الرومان لعنة أفدح من أي وباء أو جريمة في تاريخ روما. فهو كإمبراطور لم يؤدي أي وظيفة من وظائف الإمبراطورية، ولم يقم بأي واجب تجاه دولته، بل تعمد التخلص من كل أعدائه في مجلس الشيوخ، ومن أي شخص يجد أنه يمتلك ثروة أو شهرة. وبينما انشغل بشهواته الجنسية والعنيفة، أوكل أمور دولته للقائد بيرينيس، الذي اضطر إلى تحمل أعباء إدارة كل شيء من الشؤون العسكرية إلى إدارة الدولة. هرقل الروماني. كان كومودوس يتعمد دائما إظهار ثقة لا متناهية بنفسه في تجسيد واضح لجنون العظمة، فقد سمى روما إمبراطورية كومودوس، كما كان يرتدي ملابس أشبه بملابس هرقل، ويحاول أن يكون في هيئته مثله ويقلده، كما لقب نفسه بهرقل الروماني. وفي إحدى حلبات المصارعة تعمد إعادة تمثيل مشهد انتصار هرقل على العمالقة، فجمع كل الرجال الذين كانوا قد فقدوا أقدامهم لسبب ما، وثبتهم على مجسمات تشبه الثعابين ليبدوا كالعمالقة، ثم قام بقتلهم جميعا. خلال حكم امتد ل12 عاما صنع كومودوس أعداء كثيرين، وتعرض لمحاولات اغتيال كثيرة، إحداها من أقرب المقربين له وهي شقيقته
التي أعدمها فيما بعد، لكن شاء القدر أن تكون نهايته بتخطيط من عشيقته وأقرب الناس إلى قلبه، وكانت تدعى مارسيا، إذ شاركت في مؤامرة لتسميمه بكأس نبيذ سقته إياها بيديه ليلة رأس سنة 1992 للميلاد. وحين لم يفلح السم بقتله خنقه شريكه بالمصارعة في حمامه. ورغم أن خصومه كانوا يريدون جر جسده في شوارع روما، لكن الإمبراطور بيرتيناكس الذي خلفه استولى على جثته ولم يسمح بتدنيسه، بل وضعه في ضريح هادريان. وحتى موته كان لعنة على روما التي دخلت فترة من العنف والحروب الأهلية، وعاشت فترة دموية طويلة الأمد، إلا أن موته وضع حدا لحكم كان يجب أن ينتهي. فما رأيك بهذا الإمبراطور؟ وهل استحق نهايته تلك؟